عليك. يلا بسلامه ولدي، هاد الساعه الله ردي يحفظك. البال الله راسك. يسهل عليك. انا دابا غادي نجلس معاهم او في الصباح نوض على خاطري صافي. وندوز تما نمشي داك. يلا بسلامة عليك، طريق السلامة، سلامة. مش امين مسكينة، ها هي هاي غادا. من الاخوان خدينا الغرض مع مش امين، الحمد لله. تخاد لحق ولدها من الشركة. من خدينا دوك جوج شيكات فيهم الدية وفيهم سميتو، فيهم هذيك سميتو دية والعزا. من تماك مشينا صوبنا le compte، حيت ال compte عندها ما خدامش غير ديال الدفتر. صوبنا le compte والفلوس ديالها ما غتاخدهم حتى الاثنين، يتلاحوا لها في ال compte الجديد. وهذا ما كان، وغنبقاو ان شاء الله على الخير. تحياتي.